الجو خلاص ابتدى يكون دافي والشتا بيودعنا، فكان لازم الحق اعمل معاكم اكلة العدس دي. انا من عشاق المطبخ الهندي، بس دايما مشكلتي انهم بيستخدموا شطة كتير جدا، فالاكل بيبقى حار قوي، وكتير بيبقى عاجبني الاكل بس مش بقدر اكل منه قد ما انا عايزة. فلما وصفة بتعجبني بحاول اجربها في البيت لحد ما اوصل للطعم اللي انا عايزاه بكمية الشطة اللي تناسبني. بجد هتعجبكم الوصفة دي جدا، مختلفة خالص عن العدس اللي احنا نعرفه. بسرعة بقى نبدأ سوا. حطيت حلة فيها زيت، وهحط بصل مفروم، لازم تكون مفرومة ناعم، لان وصفة العدس دي مش هتنضرب في الخلاط، فلازم تكون ناعمة عشان ما تضايقنيش في الاكل وانا باكلها. هقلب شوية لحد البصل ما يبدأ يكون شفاف كده، وبعدين هضيف الثوم، ثوم مفروم طبعا. كمان هضيف جنزبيل فريش، انا بجيبه وبقطعه طرنشات وبشيله عندي في الفريزر عشان اقدر وقت ما احتاجه اطلع مثلا طرنشة او اتنين على حسب ما انا عايزة، وافرمها واستخدمها في الاكل على طول. هضيف معلقة صلصة، مهم قوي ان انا لما اضيف صلصة يقلبها شوية في الزيت او في الزبدة اللي انا بستخدمها، بتفرق في الطعم قوي عن ان انا احطها نية. طماطم متقطعة مكعبات صغيرة قوي، وبرضو هقلبها. وهضيف بقى التوابل، كزبرة ناشفة، وهضيف كمان كمون. المفروض الكمون بينضاف في الاول يكون صحيح، لكن انا بحب استخدم الحاجة اللي على طول متاحة عندي. وده كركم. واحط بقى شوية شطة صغيرين، ما يصحش ما احطش شطة خالص لازم احط شوية. وبعدين هقلبها واسيبها شوية لحد الطماطم ما تستوي شوية، لونها يتغير كده، وبعدين اضيف العدس. وبعدين هضيف الحاجة بقى اللي دايما في المطبخ الهندي موجودة كتير جدا، الكزبرة الخضراء. هضيف معلقة كبيرة على حسب طبعا الكمية اللي انا بستعملها، وده الملح. وبعدين هضيف المية بحيث تغطي العدس بشوية كويسين، لان يعني العدس بيشرب المية بسرعة، ولو ما حطيتش مية كتير ممكن يتحرق من تحت مني. هيغلي بقى واوطي عليه النار لحد ما يستوي. قرب ما يستوي هجهز بقى الطشة الخرافية دي بصوا، دي حاجة اختياري، اللي مش حابب او حابب تبقى شوربة خفيفة كده ما يستعملش الطشة دي. زبدة وتوم متقطع ترانشات، كزبرة وكمون وشطة، وهقلبها لحد التوم ما يبدأ لونه يتغير شوية. وبعدين اخدها بقى احطها على طبق العدس الرهيب ده. اللي مش عايز الخطوة دي يا جماعة اوكي مفيش مشكلة، بس هو بيدي طعم قوي جدا وبتفرق. بس انا كتير برضو مش بعملها، لما بكون عايزة الاكل يكون خفيف مش بعملها. طبق بقى يعني بجد هتنسوا انكم بتاكلوا عدس طعمه جميل جدا. اي حد مش بيحب العدس وهيجرب الوصفة دي هيعشقه. اتمنى لو عجبتكم الوصفة تقولولي في الكومنتات، وتابعوا بقية فيديوهاتي في القناة، اشتركوا فيها واعملوا لايك وشير للفيديو.